السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته متتبعي قناة منبع الحقيقة. ما تنسوش انكم تابونيو في لاشين منبع الحقيقة، وما تنسوش انكم ديروا جيم تشجيعا لنا. في هذه الحلقة ان شاء الله غادي نشرحوا خاصة الناس اللي كيدفعوا لي كونكور، الناس اللي كيدفعوا لي ماستر، الناس اللي كيدفعوا لي دكتوراه، الناس اللي كيدفعوا لي كونكور اللي كيخرجوا لا في الوظيفة العمومية، والناس اللي كيخرجوا اللي كيدفعوا لي كونكور ديال الشركات الى غير ذلك. غادي نشرحوا ان شاء الله كيفاش اننا غادي نرجعوا مثلا بي دي اف، غادي نرجعوا مثلا الوورد غادي نرجعوا للبي دي اف. واحد الصوره عندك تصويره مثلا صورتها في التليفون غادي نرجعوها مثلا للبي دي اف ولا نرجعوها للوورد. ومثلا الناس خاصة الطلبة اللي كيدفعوا لي ماستر اللي دكتوراه، مثلا كاينين لي ماستر كاش كيطلبوا لك بانه يكونوا لي سيمستر مثلا ام دو تروا والكات في واحد لي بي دي اف، ويكون داك البي دي اف واحد لاطاي مثلا ديال 2 ميغا. وبالتالي هنا ملي كيبغيو يدفعوا، كاين الطلبه اللي كيبغيو يدفعوا لي هاد لي ماستر كيوحل الا كيوحل هذه ما وبالتالي باش انك بغيت تدفع شي كونكور ما عليك انك تتبع الخطوات اللي غنقولها لك باسهل طريقه. غير واحد الحاجه اللي خص تكون عندك هو الكونيكسيون، يكون عندك الكونيكسيون يكون شويه مجهد. والسلام عليكم. امنا باش انك تخدم بشي بروغرام، ما كاين لا بروغرام ما غاديش تستالي بروغرام ما غادير، وانما يكون عندك الكونيكسيون. اول حاجه غادي ندخلو لجوجل كما كتشوفوا جوجل، تنديرو اي لوف اي لوف اي لوف بي دي اف. هو عطانا هنا تندخلو لا لين الاول، تندخلو لهذا تندخلو لهذا تندخلو لهذا غندخلو ليه، وبالتالي كيعطينا لهاد لاباج. هاد لاباج اش كاين في هاد لاباج؟ تو لي زوتيل نيسيسير بوغ ترافايي سور فو بي دي اف. هنا كنخدمو على البي دي اف. المهم خصك تتبغي ترجع شي حاجه لشي حاجه اخرى خص يكون بي دي اف. مثلا عندنا هنايا فيزيونو بي دي اف. شكون هو فيزيونو بي دي اف؟ مثلا الطلبه ولا اللي كيدفعوا لي ماستر ولا كيدفعوا لو دكتوراه كيكون عندك لي سيمستر. هاد لو سيمستر كيكون فيها لو ريلفي دو نوت. كاين اللي كونكور ديال لي ماستر كيقول لك خصك تجمع ليا الاخر لي ريلفي دو نوت ديال السيمستر ان لاكاد ديال دوك في واحد البي دي اف، ويكون فيه واحد لاطاي كذا وكذا واحد 5 ميغا ولا. وبالتالي واحد الحاجه، انت عندك لي بي دي اف مثلا انت مازال كاع ما عندك والو، مثلا انت جيتي عندك لي بي دي اف على شكل ورقه صافي، عندكم لي بي دي اف على شكل ورقه شديتهم من الاداره. دابا اش غندير انا باش اننا ندفع لهاد الماستر؟ وهاد الماستر طلب ليا باش اننا غنجمع هاد لي سيمستر مثلا في واحد الورقه. اول حاجه بلا ما نمشيوش نسكانيو دوك لي ريلفي نوت ولا نسكنيو داك الورق، ماشي غير الورق ديال الناس الطلبه، وانما كافه الناس اللي بغاو انه مثلا يخدموا على الطريقه ترجع بي دي اف لشي حاجه ولا الوورد لشي حاجه. وبالتالي مثلا كنصوروا دابا راه كلشي الحمد لله عنده التليفون. تنصوروا ديك الورقه ملي كنصورها غير بالتليفون، بالتليفون ونحاولوا ما امكن نهز واحد التصويره بواحد الصوره اللي هي كلير واضحه. ومن الاحسن ما بقاوش نصوروا بالفلاش باش ما يبقاش يبان داك الفلاش في التصويره، ويبان باش ما يبانش في التصويره باللي كنصورها في التليفون. اذا ديك التصويره اللي عندنا في التليفون على شكل اش كتكون على شكل جي بي جي. هي كتكون على شكل جي بي جي، وبالتالي حنا عندنا التصويره على شكل جي بي جي. اش كنديروا حنايا؟ تنجيو لهنايا، تنجيو لهنا الجي بي جي، تنكليكيو على هنا باش نردوها للبي دي اف بلا ما نمشيوش نسكانيو عند مول المكتبه ونضيعو فلوسنا الفلوس ديالنا الى غير ذلك. كنديرو سيليكسيوني. ملي كنديرو سيليكسيوني تنمشيو فين كاينه ديك التصويره اللي صورت في التليفون، تنديرو الكابلي مع التليفون ولا فين كاين عندك ديك التصويره. مثلا عندنا هاد التصويره هي هادي مثلا، بغينا مثلا نرجعو بي دي اف تنديرو كوفيرتير وكترجعنا. ها هي هنا كنديرو التيليشارجمون، هاي كنتيليشارجيوها في الاخر كنديرو له اوبن. ها هي رجعتنا، هذا رجعتنا بي دي اف، هذه رجعتنا دابا بي دي اف. الى دابا عندنا بي دي اف مزيان. ملي كيكون عندنا البي دي اف ما عندناش حتى اشكال.
حيت ملي كيكون عندك بي دي اف صافي، وبالتالي هكا اللي باش غتخدموا كاملين التصاور اللي كاين عندكم في التليفون ولا في شي كاميرا الى غير ذلك، ولا في كارت ميموار. دابا ملي كيكون عندك بي دي اف مثلا، هاد البي دي اف مثلا بغينا نجمعهم، عندك 5 مثلا ديال البي دي افات، كل بي دي اف كاين على شكل حيت رجعتيهم من جي بي جي رجعتهم بي دي اف، وهاد البي دي افات بغينا نجمعهم في واحد البي دي اف عاوتاني. كنمشيو لهاد الفيزيوني، تنديرو ليها فيزيوني، سيليكسيوني، وتنهزو دوك البي دي افات اللي عندنا. مثلا هاد البي دي اف، شوفوا شي بي دي اف اخر بغينا نجمعوهم، ها هو مثلا، شوفوا شي بي دي اف اخر، شوفوا بي دي اف بي دي اف بي دي اف مثلا، ها هي مثلا. شوفوا عاوتاني هذا، شوفوا هذا كنترول، وهذا مثلا تنديرو ليه اوفر، وبالتالي ها هما عندي هنايا، تنديرو ليه فيزيوني، ها هو صافي. وبالتالي انا غنتيليشارجيو ملي غيكمل هنا الفيزيوني وغنتيليشارجيو. دابا راه كبير البي دي اف، داكشي علاش تندير له تيليشارجمون لي بي دي اف فيزيوني. كيقول لك واش غنديو، كتختار نتا فين يتحط داك البي دي اف. غنديرو اوبن باش تشوفوا بانه راه تجمع لينا داك البي دي اف. ها هو تجمع لينا، ها الاولى، الثانيه. كما قلت لكم دابا مشينا كيفاش نفيزيونيو. دابا غادي نمشيو لطريقه اخرى اللي هو ديفيزيوني عاوتاني. هنا جمعنا وهنا غنفرقو. هنا بغيتي تفرق شي، بغيتي تفرق عاوتاني، انا بغيتي تفرق البي دي اف. عندك مثلا 3 د الوراق، عندك 3 د لي باج، بغيتي تفرقهم كدير لي ديفيزيوني، ديفيز نفسك كيما الطريقه اللي درنا في هذا غنديرو في هذا. كومبريسي، شكون هو لو كومبريسي؟ هي ديميني لا تاي دو فوتر فيشي بي دي اف تو اون ايسي كونسيرفي لا ميور كاليتي بوسيبل، اوبتيميزي فو فيشي بي دي اف. انا كيقول لك بان كنديمينيو، هو كنقصوا داك لا تاي ديال دو فوتر فيشي بي دي اف، اي كونسيرفون كنحافظوا على لا ميور، معناها واحد لا ميور هو واحد الكاليتي مزيانه ممكنه لهاد البي دي اف. مثلا عندك واحد طلبوا لك مثلا في الكونكور بانه لا تاي ديال البي دي اف خص يكون مثلا في 3 ميجا، وانت عندك 5 ميجا مثلا في داك البي دي اف اللي عندك انت، اللي موجود عندك في الجيب. وبالتالي كيفاش غنديرو؟ لاننا غنديرو كنكليكيو على هنايا، تنديرو سيليكسيون لا فيشي بي دي اف اللي خصنا نقصوا ليه لا تاي ديالو. هيا نكليكيو عليه، تنجيو نشوفو شي بي دي اف مثلا، زو على البي دي اف، زو هذا مثلا، ها هو هنايا. انا كيقولك بانه هوت كاليتي موان كومبريسيون. الى عندك هوت كاليتي، الى كان عندك الكاليتي مزيانه كيكون عندك موان كومبريسيون. مثلا اش كيقول لك هنا؟ الى مثلا بغيت واحد الكاليتي مزيانه غيعطيك لي موان كومبريسيون. مثلا كاين عندك 5 ميجا، بغيتي ترجع 3 ميجا، كيكون عندك مثلا هنا في الا بغيتي مزيان كاليتي مزيان غيعطيك غير 4 ميجا. وبالتالي بون كاليتي بون كومبريسيون، اش بغيتي انت؟ خص يكون بون كاليتي بون كومبريسيون، يكونوا بجوج. موان كاليتي اوت كومبريسيون، مثلا بغيتي انت ب 5 ميجا، مثلا ب 3 ميجا، وبغيتي عندك في 5 ميجا وبغيتي ب 3 ميجا، دير هادي مزيان ودير كومبريسيون. الا مازال ما وصلتيش 3 ميجا كتعاود لي عاوتاني نفس الكومبريسيون اخر، حتى توصل 3 ميجا كتعاود الكومبريسيون الاخر حتى تلقى. وكنتمنى انه تبقاو تخليوها في هاد الوسطانيه باش ان كيبقى بون كاليتي بون كومبريسيون. دابا غادي نشوف الاتجاه في المرحله الاخرى البي دي اف. هنا كترجع البي دي اف الوورد، لكن هذا كيكون فيه واحد المشكل، بانه تقريبا في كل البي دي افات ملي كنرجعو من الوورد، وتقريبا البي دي اف اللي فيهم الجداول اللي طابلون، بانه كيرجعوا ملي كترجعو من الوورد كيتخربقوا في الكتابه ديالهم. وبالتالي قليل في الحالات فاش انهم كيتقادوا. كترجع البي دي اف الوورد كيتقاد. هنا بي دي اف كترجعو باوربوينت. انا هنا بزاف كيخص دوك الناس اللي كيديروا مثلا البروجي ديالهم الفان ديتود، البروجي دو فان ديتود، ملي كيبغيو انه يسيتنيو كيكون عندهم بي دي اف خصو يرجعوا للباوربوينت، وبالتالي هذا خدامه لهم باش انه يرجعوا للباوربوينت.
ثانيا بي دي اف اون اكسيل، كتضرب بي دي اف اون اكسيل كترجعو لوورد اور بي دي اف. انا كما قلت لكم انك كترجع واحد الوورد اون بي دي اف بلا ما تجيوش لهنا. مثلا واحد عندك كتبتي واحد الوورد بغيتي ترجعو بي دي اف بلا ما تجي ما عندكش الكونيكسيون بلا ما ندخلوش لهاد الموقع. ممكن انك دير ليه ترجع الوورد اون بي دي اف غير على واحد الطريقه. نمشيو لشي قهوه، ندخلو مثلا لهاد الوورد نخليوه يتفتح. كما قلت لكم نولي هنا الوورد اون بي دي اف، هنا البوربوان اون بي دي اف، هنا ليكسيون بي دي اف. هنا عندك انا واحد البي دي اف بغيتي ترجعو صوره. كيفاش؟ عندك واحد البي دي اف مثلا، عندك واحد البي دي اف واحد الباج بغيتي ترجعو صوره باش تبارطاجيها مثلا في الفيسبوك ولا في الواتساب ولا غير ذلك. انا تندخلو لهنا تنديرو ليه مثلا بي دي اف، نديرو بي دي اف مثلا، تنجيو نديرو سيليكسيوني ونفس الطريقه اللي درنا قبيله، وغيرجع لك من البي دي اف الجي بي جي التصويره. انا جي بي جي اون بي دي اف عندك التصويره كما قلت لكم راه شرحت لكم، وغترجعوا للبي دي اف لي نيميرو دو باج. هنا انسيغي دو نيميرو دو باج دون لو دوكيومون بي دي اف اون تو سامبليفي. المهم هنا باش انك دير لو نيميرو ديال الباج في الاخر في البي دي اف. الغوطاسيون، انا ملي كيكون عندك واحد البي دي اف مقلوب وبغيتي دير له الغوطاسيون ديالو مثلا باش انك تقادو، عندك واحد البي دي اف مقلوب مثلا ناخدو كمثال. عندك مثلا ماشي هذا، شوف واش البي دي اف مثلا هذا ماشي مشكل، هذا دروات كتلعب عليه، كتلعب على البي دي اف كما بغيتي. مثلا قلبتي هذا ودير ليه هنا غوطاسيون ديال البي دي اف صافي تيتونجستري عندك. غوطاسيون كما غير بيغي هادو راه جداد يلا تزادو في المغرب يعني انا يلا تزادو هادو اللي فيهم النوفو راه يلا تزادو. وهنا بروتيجي، هنا باش انك بغيتي بروتيجي بحال قلتي باش حتى واحد ما يدخل ليه الى غير ذلك دير ليه الكود. هو هذا بغيتي دير ليه الكود بروتيجي لو بي دي اف افيك مود باس. انا ملي كدير ليه المود باس واخا بغا يدخل ليه الا ما عرفش المود باس ما غاديش يدخل ليه. انا ديفريي هذا كما قلت لكم كدير المود باس هذا لا، هذا ديفريي البي دي اف هو ممنوعش انه شي واحد يكوبي شي فقره. مثلا عندك واحد البي دي اف ما بغيتيش حتى واحد ما يدير ليه كوبي، الا كدير لها ديفريي ما غاديش يدير كوبي غير تهنى. اللي بغى شي حاجه منه خصو يكتبها بالكلافي. وبالتالي هنا اورغانيزي تيغي لي باج سوبريمي واجوت دي باج. هنا كتلعب وسط البي دي اف. هنا عندك واحد البي دي اف تقدر تزيد فيها لاباج في واحد البلاصه، تقدر تنقصها، تقدر وبالتالي نمشيو كما قلت لكم قبيله ان نرجعوا واحد الوورد للبي دي اف. الوورد نرجعوا بي دي اف بلا كاع ما الا ما عندكش كونيكسيون كنمشيو للفيشي تنجيو لهاد اونجستريسيون تنشوفو فين غنريجسترو مثلا واش البيرو واش فيما على حسب فين ما بغيتي نتا. صافي كيعطيك هذا تنمشيو لهاد لي تيب، هاد التيب تنجيو للبي دي اف تندير له اونجستري. انا قال لي انا عندو هاد السميه كاينه مثلا نزيدو شي حاجه هي صافي تونجستري لينا غنجيو غادي نلقاوها في الاول. كنتمنى انكم ما تنساوش تابونيو في لاشين، ابونيو في لاشين ديروا لنا جيم تشجيعا لنا. وكنتمنى انكم تستافدوا من هذه الحصه وكنعتذروا الى ما وصلنا ميساج بداكشي اللي بغيتو. وما تنساوش انكم تابوناو في لاشين.